عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. النهاردة معنا درس جديد وفكرة ديكورية جديدة. يا جماعة إن شاء الله هنتعلم نعمل درس 3D باستخدام الدهان، يعني درس 3D بسيط. لكن قبل ما نبدأ في الدرس بتاعنا حابب أقول لكل الناس اللي بتابعونا كل عام وأنتم بخير، من كل الدول العربية وخارج الدول العربية. ربنا يعيد علينا وعليكم الأيام بالخير والبركات إن شاء الله. خلينا نبدأ نشوف الدرس بتاعنا. معانا يا جماعة قطعة كرتون زي ما انتم شايفينها دي مقاساتها يا جماعة 30 سم. تمام، في 30 سم، يعني 30 سم كده 30 سم كده، عبارة عن مربع 30 سم في 30 سم. الخطوة الأولى يا جماعة طبعا هنبدأ باستخدام المسطرة بتاعتنا. كل الأضلاع يا جماعة 30 سم، فاحنا هنيجي عند ال 15 سم وهنعمل علامة. كل الأضلاع هنعمل نفس الحكاية، هنا عند ال 15 سم وهنعمل علامة، يعني في النص بالظبط نفس الحكاية. طبعا يا جماعه بعد ما خدنا علامات عند ال 15 سم هنبدا نوصل العلامات اللي احنا خدناها كده. احنا قسمنا يا جماعه المربع نصين، يعني المساحه دي 15 سنتيمتر، تمام، والمساحه 15، قسمنا كل المربع بتاعنا 15 15. نبدا نوصل العلامات اللي احنا عملناها بمنتهى السهوله. بعد ما وصلنا العلامات يا جماعه بتاعتنا بالطريقه اللي حضراتكم شايفينها، الخطوه اللي جايه هنبدا نوصل الاربع علامات اللي احنا عملناهم، اللي هم هيعملوا معانا علامه الزائد. يعني هنوصل بالشكل ده. هنحصل زي ما حضراتكم شايفين على مربع صغير اهو، تمام. والشكل ده طبعا الشكل اللي هنشتغل بيه يا جماعه اللي هو الشكل ده، احنا مش عايزين دول كده. هنبدا نتخلص منهم، نقصهم باستخدام المقص. طبعا دي يا جماعه الاسطمبه اللي احنا هنشتغل بيها اللي حضراتكم شايفينها. نبدا باستخدام اي حاجه، ابره او قلم رصاص او اي حاجه، في النقطه اللي في النص هنا دي، وهنبدا نفتح نعمل فتحه كده في النص بالظبط، تمام. هنشوف مع حضراتكم، عدينا القلم من الناحيه التانيه طبعا اهو، تمام. هنشوف فايده الفتحه دي مع بعض دلوقتي. هنبدا نشتغل بالاسطمبه بتاعتنا مباشره على الجنب. ثبت الاسطمبه بالشكل ده يا جماعه زي ما انتم شايفين، تمام، بالشكل ده. وهنبدا نخطط من كل ناحيه. تمام. بعد ما خططنا يا جماعه ما ننساش باستخدام القلم بتاعنا نعمل نقطه في الفتحه اللي احنا عملناها بالشكل ده. هذه النقطه اللي احنا عملناها هنزهيها. نوصل النقطه بتاعتنا بالضلع ده وبالضلع ده علشان نحصل على مربع في المنطقه دي بالشكل اللي حضراتكم شايفينه، باستخدام نفس الاسطمبه، يعني ما جبناش اي حاجه من بره كده وكده. حصلنا على مربع، باقي الاسطمبه بتاعتنا، يعني ده المربع وده الظل. في مرحله التلوين هنفهم يعني ايه الكلام اللي احنا هنقول. الخطوه اللي جايه نفس الحكايه يا جماعه، هنروح مثبتين الاسطمبه بتاعتنا بالشكل ده، تمام، بالشكل ده. الخط ده متوازي مع الخط ده، المربع ده متوازي مع المربع ده، وهنبدا نوصل الخطوط بتاعتنا.
جماعه بعد ما انهينا التخطيط بشكل كامل زي ما حضراتكم شايفين، الخطوه اللي جايه خطوه التلوين. انا معايا لون اصفر، اصفر فاتح او اصفر كنار زي ما حضراتكم شايفين حسب الاسم يعني. هلون باللون الاصفر المربعات دي كلها، المربعات كلها يا جماعه هلونها باللون الاصفر. طبعا لو ما بتعرفش تحدد بالفرشه ممكن تلزق لزق حوالين المربعات بتاعتك، تمام، وتدهن بعد كده تشيل اللزق، مفيش عندك اي مشاكل. بعد ما انهينا التلوين المربع الاصفر بشكل كامل، الخطوه اللي جايه هنلون الظل. المنطقه دي هيبقى عباره عن ظل المربع اللي هتظهر ان الشكل ده بتاعنا 3 دي. انا هلون طبعا الظل بتاعي بلون احمر، تمام. هو لازم يا جماعه المربع يكون بلون فاتح والظل يكون لون غامق، يعني هي دي الفكره، فكره النور والظل. فانا هبدا. طبعا لو ما تعرفش تلون يا جماعه زي ما بنقول هتلزق لزق هنا كده، تمام، المربع بتاعي ده كله الشكل بتاعك كله وهتلزقه وتشيل اللزق. لكن لو تعرف تستخدم الفرشه مفيش عندك اي مشاكل. طبعا يا جماعه كده يكون وصلنا لنهايه الدرس بتاعنا. حضراتكم شايفين درس 3 دي بادوات بسيطه جدا، طريقه بسيطه جدا. لو عجبكم الفيديو يا جماعه ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير، ما تشتركوش في القناه، اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس، وكل عام وانتم بخير مره اخيره، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.